السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم مجددا. أعتذر على الحصة الماضية ما كملتش معكم لظروف خاصة. إن شاء الله غادي نحاولوا نكملوا في هذه الحصة بعجالة إن شاء الله، ونتمنوا أنكم تبارطاجوا مع لي زامي ديالكم هاد لي فيديو. حاليا غادي نهضروا على لومبروشمون ديال لي زاكتينوبود، من بعد ما هضرنا على لومبروشمون سابقا ديال لي ريزو فلاجيلي، وكذلك في الفيديو الاول على لومبروشمون على لي بروتوزوير. حاليا الفيديو هذا فيديو الثالث حول لومبروشمون ديال لي زاكتينوبود. غادي نشوفوا كذلك دي زوتر لومبروشمون لي سبوروزوير الى غير ذلك. نمر بعجالة. امبروشمون ديزاكتينوبود هو واحد لومبروشمون فيه هذوك لي زانيمو لي زانفيرتيبري كيكونوا ليبر و ماران اي بلانكتونيك، بلانكتونيك كيعيشوا في السطح فلوطون دو لو، بحال واحد الفلوكه، واحد الفلوكه فوق الماء. هذه المعنى ديال بلانكتونيك سطحيه. وبانتيك كتعني كيعيشوا في العمق، لكن هاد لي زاكتينوبود هما بلانكتونيك. هما بسودوبود فين، رقاق، الارجل الكاذبه عندهم ديسبوزيسيون غايونون، عندهم لي غايونون غادي نشوفوهم. لا سكوليت ديالهم، الهيكل ديالهم فورمي دي سبيكول كالكير، وبعض المرات كيكونوا سيليسيو قاصحين بحال داكشي ديال القواقع وسميتو. غادي نشوفو فيهم لي زاكونتير، غادي نشوفو لي اوليوزوير، وكذلك لي غاديولير. بالنسبه لي زاكونتير لا فورم ديالو كما كتشوفوا لي سبيكول غايون، عندهم لا فورم ديال الهيكل ديالهم سيليسيو، ماشي كالكير، سيليسيو عقلها اليوم. لي زاكونتير عندهم لي سبيكول ديال غايون سيليسيو. بالنسبه لي اوليوزوير عندهم لا سكوليت سيليسيو، و لي زاكزوبود عندهم غايونو. هادو عند لي اوليوزوير ديال لي زاكتينوبود. بالنسبه لي غاديولير راه لا فورم ديالهم هكا داير، و لي سبيكول عنده سيليسيو. بالنسبه غادي ننتقلوا ديريكتومون لومبروشمون ديال لي سبوروزوير. عقلوا على هاد لومبروشمون ديال سبوروزوير راه كيتحط. هاد لومبروشمون ديال لي سبوروزوير لي زانيمو كاملين سون بارازيت، توت بارازيت ومونوكسين و ايتيروكسين. هاد مونوكسين و ايتيروكسين راه غادي نشوفوا ان شاء الله دوك لي زوت ديفينيتيف ان شاء الله. هادو غادي فقط نهضروا فقط على الانفيرتيبري، حيت هاد البارتي ديال البيو انيمال خاصه بالانفيرتيبري، فيرتيبري باقي ما وصلناش. دونك مونوكسين ايتيروكسين ديال لي زانفيرتيبري. لا السيكل راه كنت شرحت لي سيكل في في لي فيديو السابقين. سيكل ابلوفازيك ابلويد عند لي سبوروزوير. لا ريبرودكسيون عندهم كيديروا واحد الالتيرنونس، واحد الاتحاد ديال الفاز سيكسيي اسيكسيي اللي هو سكيزوغامي الي شي لوم، كيكون مرتبط بالانسان. وكذلك واحد الفاز سيكسيي كيتسمى غاموغوني، ليو ديال واحد لاموش ولا لا موستيك، لو موستيك صافي. وكنشوفوا بالنسبه لي سيكل ديال هادو، كنشوفوا بالنسبه للكوكسيدي مونوكسين كتسبب لينا هاد ملي كيوقع واحد لانتيرنونس ديال لا ريبرودكسيون، كيوقع لينا هاد لا مالادي ديال غروس فونتر وعند لي لابان. وكاينه كوكسيدي ايتيروكسين، هو كيوقع عند البالسموديوم فالسيبارون عند الانسان. هاد بالوديزم شيلوم، لوط ديفينيتيف ديالو عند هاد ليكزومبل ديال بلاسموديوم فالسيبارون. عقلوا عليه، راه حتى هو كيحطو كيمشي ديريكتيفمون كيدير الاتاك لون. غادي نشوفوا هادشي في واحد الجدول مازال هاد لي زيسبيس. وكاينه لا غريغارين. هاد لا غريغارين اكزومبل ديال لا ستيلوسيفالوس ديال لونجيكوليس. وغادي ننتقلوا لومبروشمون ديال الرابع ديال لي سيلي، اللي عندهم الاهداب بحال الباراميسي. هاد لومبروشمون ديال لي سيلي هما دي بروتوزوير دو غرون طاي، ليبر سي لوكوموتور اي بريونسيل، كيكون عندهم الاهداب. وعندهم جوج لي نوايو، كاينه واحد نوايو ماكرو نيكليي وميكرو، وحده كبيره وحده ميكرو صغيره. لاباري نيكليير، لاباري نيكليير كتتكون من جوج ديال النواه، دو تيب دو نوايو ماكرو نيكليي و ميكرو نيكليي.
بالنسبه لا ريبرودكسيون ديال لي سيلي ديال لومبروشمون ديال لي سيلي راه هو ريبرودكسيون سيكسويي، وكيديروا كذلك حتى لا ريبرودكسيون اسيكسويي. بالنسبه للتكاثر الجنسي راه كيديروا عن طريق واحد العمليه ديال لا كونجيغيزون، كيكون واحد الالتيرونس، واحد الالتقاء ياك، التقاء عن طريق واحد الكونجيغيزون، يعني واحد الطريقه بحال قلتي صدفه، يعني كيجي واحد لوغاميت مال ولوغاميت فيمين كيتلاقاو في واحد البلاصه عن طريق لا كونجيغيزون. بالنسبه لا ريبرودكسيون اسيكسيي كيديروها عن طريق لا ديفيزيون ترانسفيرسال. راه شفنا هذوك لي ديفيزيون ترانسفيرسال لونجيتودينال، راه شفناهم في لي فيديو السابقين. يعني لا ديفيزيون ترانسفيرسال على حيت عندها علاش كدير هاد تسولوني علاش كدير هاد لي سيلي، هاد لومبروشمون ديال لي سيلي عندهم لا ديفيزيون ترانسفيرسال في لا ريبرودكسيون اسيكسيي عندهم، حيت كيتكونوا قلنا من جوج ديال النواه ميكرونيكليي وماكرو، خص يديروا داك الانقسام باش يتفرقوا لينا دوك النواه. بالنسبه لهاد سميتو لهاد لومبروشمون ديال لي سيلي بروتوزوير سيلي بلس ماميفير رومينون، هاد المجموع ديال لي بروتوزوير سيلي مع بلس هاد الثديين كيعطينا واحد الرابور باش كيكون واحد التعايش و سامبيوز. غادي ننتقلوا لاخر امبروشمون اللي هو امبروشمون ديال لي ميكسوزوير، يعني لومبروشمون الخامس. هاد لومبروشمون ديال ميكسوزوير ما غاديش تقريبا، حيت انا كنعطيكم غير لي ريزومي، هادشي غير لي ريزومي، حاولوا تكتبوا النقاط. لومبروشمون ديال ميكسوزوير هو سوسون دي بارازيت دو فيرتيبري، والفيرتيبري ما غاديش يعني نقتصروا عليهم، يعني دون لي بواسون، يعني كيختص بلي بواسون. يعني لي زومبروشمون الاخرين هما المهمين بحال ديال لي سيليي، ديال لي سبوروزوير، ديال لي زاكتينوبود الى غير ذلك. هو داك الجدول اللي قلت لكم باش يبان لكم، حاولوا انكم هاد الجدول تكتبوه، ديروا بوز لا فيديو ولا سميتو باش تكتبوه. لو مود دو في هذا راه كيتحط مثلا، كيتحط راه 5 نقاط ديالك ولا 3 نقاط ديالك ما تزقلهمش. مود دو في وغادي نشرحوا لكم بطريقه زوينه لا فورم ديال لي بارازيت. كيكون عندنا واحد لابارازيت، اش من مالادي كدير، اش من لوط ديفينيتيف اللي يعني كدير ليها لاطاك، واللوط الانترميديال اللي ممكن تعيش فيها. بالنسبه للبارازيت ديال اونتوميبيا هيستوريكا، هاد اونتوميبيا هيستوريكا يعني كتسبب لنا واحد لا مالادي ديال الاومبياز ولا ديال ديزونتيغي اومبيان، وهاد لا مالادي كتسببو للانسان، يعني لوط ديفينيتيف ديالها عقلوا ليها هي الانسان. لوط انترميديال ما عندهاش الصون. بالنسبه للتريبونوزوما غامبيان كتسبب واحد لا مالادي ديال النعاس ديال لو سوماي، ولوط ديفينيتيف ديالها هو الانسان، ولوط انترميديير هي لا موش تسيتسي ولا غلوسان. بالنسبه للبلاسموديوم فالسيبارون، هاد البلاسموديوم فالسيبارون لا مالادي اللي كيسبب هو لا بلوديزم سور لانتيستين ديال لو، و لوط ديفينيتيف ديالو هي الانسان، والأوط انترميديير هي لانوفيل. عقلوا على هاد الجدول هادو وكتبوه. وبالنسبه لي تيب دو سيكل، يعني كاينين هادو هما لي تيب دو سيكل، كاينين مونوكسين عند هيستوليكا، ايتيروكسين عند غامبيان تريبونوزوما، و ايتيروكسين عند البلاسموديوم فالسيبارون. اوتر بارازيت تريكوموناس باجيناليز، هادو اوتر بارازيت. وبالنسبه لي بروتوزوير اللي كيعيشوا اون سامبيوز بحال مثلا لي تيرميت هما واحد لي زانسيكت يعني اكزيلوفاج، كيكون عندهم لو فلاجيل بحال لي تريكومونوفا، ويقدر يكون عندهم ان سول فلاجيل ولا بليزيور فلاجيل. راه داكشي غادي تشوفوه في الكور، يعني في الكور الا مشيتو راه غادي تشوفوا دي سبيس التصاور ديالهم راه يبانوا لكم ان شاء الله. وكيكونوا غومينو ايكويدي، وكيكون عندهم هذا الغومينو ايكويدي اما فلاجيلي ولا سيلي، اما هادشي اللي كاين. المهم راه حاليا دابا راه سالينا يعني هاد لي زومبروشمون. ان شاء الله في الحصه يعني في لا فيديو 4 غادي نشوفوا ان شاء الله لي ميتازوير ديبلوبلاستيك. المهم حاولوا يعني انكم تبارطاجيو هاد لا فيديو. وبالنسبه للناس اللي يلاه دخلوا يعني يديروا يعني يتابونوا باش يعني لي فيديو اللي جاي ان شاء الله يوصلوهم ان شاء الله. وحاولوا تفرجوا في لا فيديو 1 لا فيديو 2 ولا فيديو 3، ومن بعد ان شاء الله راه غادي نلوح لا فيديو 4 سيغ لي ميتازوير. وشكرا على المتابعه والى اللقاء.